ايوا هاي الهضرة الايام. الله bak. هذيك شغل publicité déjà البلا. ها صبرها. نروحو الماء هذه تاع الماء، هذه un grand aquarium جاي. سمعتها؟ قالت كاني حابة نشرب الماء ياك. لا دوك نعطيلك. حتى كتطول غير في شابين كاملين يهبلوا يهبلوا. مطلعه رجلها نينا تبي تبي وش حيسبوا يا مامي يا مامي وش حيسبوا شبوا. تقول سمية مرميك عنده داخل. كينصدموا علينا الرجال راهو مقلق. فين كتشوفي؟ لا وي مسبتي السودا. جهاد جهاد سيدك. أرنب كمية حاجة تخرج يطلع هذا يخرجها. شفت علمية سنة. أي منك؟ هذا قلت بنات هذا وين فقت. حنا l'éclairage ما كان. ناقص l'éclairage. هاي خلاص. صح، شنو لازم نديرها؟ ما نصور ولا خرج ولا مانيش نشوف. ايوا هاي الهضرة الايام. الله باك. هذيك شغل publicité déjà البلا. ها صبرها. نروحو. يجيك شي حاجة. الماج هادي تاع الماء. هادي un grand aquarium جاي. سمعتها؟ قالت كاني حابة نشرب الماء. ياك لا دوك نعطيلك. طيب ما حتى كطول غير في شابين كاملين يهبلوا يهبلوا. مطلعه رجلها نينا شوفي شوفي وش حشبه يا مامي يا مامي وش حشبه شبه. تقول سمية مرميك عنده داخل. لو كينصدموا علينا الرجال راهو مقلق. من كتشوفي يا لهوي مسبتي السودا. جهاد زيدك. الارنب كيما يحب حاجة تخرج يطلع هذا يخرجها. شفت شفت في سنة. اي منك. هذا قلت بنات هذا وين فقت. بصح حنا l'éclairage ما كان. ناقص l'éclairage. هاي خلاص. صح شنو لازم نديرها؟ انا نصور ولا خرج ولا مانيش نشوف. ايوا هاي الهضرة الايام. الله بك. هذيك شغل publicité déjà البلا. ها صبرها. نروحو. يجيك حاجة. الماج هذه تاع الماء. هذه un grand aquarium. جاي سمعتها؟ قالت كاني حابة نشرب الماء. ياك قلت لها دوك نعطيلك. هاي البومة فخر. حتى كتطول غير في شابين كاملين يهبلوا. يهبلوا. مطلعه رجلها نينا شوفي شوفي وش حشبه يا مامي يا مامي وش حشبه شبه. لا تدخل. سمية مرميك عنده الداخل. لو كينصدموا علينا déjà راهو مقلق. كي تشوفي لهوي مسبتي السودا. جهاد جهاد. هذيك. أرنب كيما حاجة تخرج يطلع هذا يخرجها. شفت بها سنة. أي منك. بعد كنت بنات هذا وين فقت. بصح حنا l'éclairage ما كان ناقص l'éclairage. هاي خلاص. شنو لازم نديرها؟ ما نصور ولا خرج ولا مانيش نشوف. ايوا هاي الهضرة الايام. الله باك. هذيك شغل publicité déjà البلا. صبرها. نروحو. يجيك شي حاجة. المرج هادي تاع الماء. هادي un grand aquarium جاي. سمعتها؟ قالت كاني حابة نشرب الماء. ياك قلت لها دوك نعطيلك. هاي البومة في الحر. حتى كتطول غير في شابين كاملين يهبلوا. يهبلوا. مطلعه رجلها نينا، شوفي شوفي وتشوفي شحال شابه يا مامي يا مامي، وشحال شابه شابه. تدخل سمية مرميك عنده داخل. كينصدموا علينا، الرجال راهو مقلق. فين كتشوفي؟ يا لهوي مسكتي السودا. جهاد سيدك. ارنب كيما حاجة تخرج يطلع هذا يخرجها. شفت بها سنة. اي منك. من بعد قلت بنات هذا وين فقت. بصح حنا l'éclairage ما كان. ناقص l'éclairage. هاي خلاص. شنو لازم نديرها؟ ما انا نصور ولا خرج ولا مانيش نشوف. ايوا هاي الهضرة الايام. الله بك. هذيك شغل publicité déjà البلا. ها صبرها. نروحو. يجيك شي حاجة. الماج هادي تاع الماء. هادي un grand aquarium جاي. سمعتها؟ قالت كاني حابة نشرب الماء. ياك لا دوك نعطيلك. شوفوا بومة. هاي بومة. شوية. بس كتطول غير في شابين كاملين يهبلوا يهبلوا. مطلعه رجلها نينا، شوفي شوفي وش حشبه يا مامي يا مامي، وش حشبه شبه. سمي يا مامي عنده داخل. كينصدموا علينا الرجال راهو مقلق. من كتشوفي يا لهوي مسبتي السودا. جهاد جهاد سيدك أرنب كمية حاجة تخرج يطلع هذا يخرجها. دابا شفتو في تربية علمية تاع سنة. أي منك؟ هكذا قلت بنات هذا وين فقت. بصح حنا اللي كنا راجل ما كنا ناقص لك. هاي خلاص. شنو لازم نديرها؟ ما نصور ولا خرج ولا مانيش نشوف. ايوا هاي الهضرة الايام. الله باك. هذيك شغل publicité déjà البلا. ها صبرها. نروحو. يجيك شي حاجة. المارج هذه تاع الماء. هذه c'est un grand aquarium. جاي. سمعتها؟ قالت كاني حابة نشرب الماء. ياك لا دوك نعطيلك. شوفي بومة. طيب بومة خذها. صح كيفني. حتى كتطول غير في شابين كاملين يهبلوا يهبلوا. مطلعه رجلها نينا شوفي شوفي وش حشبه يا مامي يا مامي وش حشبه شبه. تقول سمية مرميك عنده داخل. لو كينصدموا علينا الرجال راهو مقلق. كي تشوفي يا لهوي مسبتي السودا. جهاد جهاد زيدك. أرنب كمية حاجة تخرج يطلع هذا يخرجها. بيبي شفتوا في التربية العلمية تاع سنة. أي منك؟ هكذا كنت بنات هذا وين فقت. بصح حنا l'éclairage ما كان هكا. ناقص l'éclairage. هاي خلاص. صح شنو لازم نديرها؟ ما نصور ولا خرج ولا مانيش نشوف. ايوا هاي الهضرة الايام. الله. باك هذيك شغل publicité déjà البلا. ها صبرها. نروحو. يجيك حاجة. المرج هذه تاع الماء. هذه un grand aquarium جاي. سمعتها؟ قالت كاني حابة نشرب الماء. ياك قلت لها دوك نعطيلك. بومة. هاي بومة. خوفني. حتى كتطول غير في شابين كاملين يهبلوا. يهبلوا. مطلعه رجلها نينا. شوفي شوفي كيش حشبه يا مامي يا مامي، وش حشبه شبه. تقول سمية ماميك عنده داخل. شو كينصدموا علينا. رجال راهو مقلق. كتشوفي لهوي مسكتي السودة. هذيك أرنب كيما حاجة تخرج يطلع هذا يخرجها. شفت شفت في التربية العلمية تاع سنة. أي منك؟ من بعد كنت بنات هذا وين فقت. بصح حنا l'éclairage ما كان هكا. ناقص l'éclairage. هاي خلاص. شنو لازم نديرها؟ ما نصور ولا خرج ولا مانيش نشوف. ايوا هاي الهضرة الايام. الله باك. هذيك شغل publicité déjà البلا. ها صبرها. نروحو. يجيك شي حاجة. المرج هذه تاع الماء. هذه un grand aquarium. جيد. سمعتها؟ قالت كاني حابة نشرب الماء. ياك قلت لها دوك نعطيلك. بومة. هاي بومة. خوفني. حتى كتطول غير في شابين كاملين يهبلوا. يهبلوا. مطلعه رجلها نينا. شوفي شوفي وش حشبه يا مامي يا مامي، وش حشبه شبه. تدخل سمي يا مامي عنده داخل. لو كينصدموا علينا الرجال راهو مقلق. فين كتشوفي؟ يا لهوي مسبتي السودا. هذيك أرنب كمية حاجة تخرج يطلع هذا يخرجها. شفت في العلمية سنة. أي منك؟ هكذا قلت بنات هذا وين فقت. بصح حنا l'éclairage ما كان ناقص l'éclairage. هاي خلاص. شنو لازم نديرها؟ ما نصور ولا خرج ولا مانيش نشوف. ايوا هاي الهضرة الايام. الله bak. هذيك شغل publicité déjà البلا. ها صبرها. نروحو. يجيك شي حاجة. المارج هادي تاع الماء. هادي une grande aquarium جاي. سمعتها؟ قالت كاني حابة نشرب الماء. ياك لا دوك نعطيلك. شوفي بومة. طيب بومة خذها. خوفني. حتى كطول غير في شابين كاملين يهبلوا يهبلوا. كيفاش مطلعه رجلها نينا؟ شوفي شوفي كيش حشبه يا مامي يا مامي، وش حشبه شبه. تقول شوفي يا مامي عنده داخل. لو كينصدموا علينا الرجال راهو مقلق. من كتشوفي علاه وي مسبتي السودا. جهاد جهاد هذيك ارنب كيما حاجة تخرج يطلع هذا يخرجها. شفت بها سنة. اي منك. هذا كنت بنات هذا وين فقت. حنا l'éclairage ما كان هكا. ناقص l'éclairage. هاي خلاص. صح، شنو لازم نديرها؟ انا نصور ولا خرج ولا مانيش نشوف. ايوا هاي الهضرة الايام. الله باك. هذيك شغل publicité déjà البلا. ها صبرها. نروحو. يجيك شي حاجة. المارج هادي تاع الماء. هادي c'est un grand aquarium. جاي سمعتها؟ قالت كاني حابة نشرب الماء ياك. لا دوك نعطيلك. بومة. هاي بومة خذها. خوفني. حتى كتطول غير في شابين كاملين يهبلوا يهبلوا. مطلعه رجلها نينا شوفي شوفي وش حشبه يا مامي يا مامي وش حشبه شبه. تقول سمية مرميك عنده داخل. لو كينصدموا علينا الرجال راهو مقلق. من كتشوفي يا لهوي مسبتي السودة. هذيك الارنب كيما حاجة تخرج يطلع هذا يخرجها. شفت شفت تعبير علمية تاع سنة. اي منك. بعد كنت بنات هذا وين فقت. بصح حنا l'éclairage ما كان هكا. ناقص l'éclairage. هاي خلاص. صح شنو لازم نديرها؟ انا نصور ولا خرج ولا مانيش نشوف. ايوا هاي الهضرة الايام. الله باك. هذيك شغل publicité déjà البلا. ها صبرها. نروحو. يجيك شي حاجة. المرج هذه تاع الماء. هذه un grand aquarium جاي. سمعتها؟ قالت كاني حابة نشرب الماء. ياك قلت لها دوك نعطيلك. بومة. هاي بومة. خوفني. حتى كتطول غير في شابين كامل يهبلوا يهبلوا. مطلعه رجلها نينا شوفي شوفي كيش حشبه يا مامي يا مامي وش حشبه شبه. تدخل سمية مرميك عنده داخل. لو كينصدموا علينا الرجال راهو مقلق. كتشوفي علاه وي مسبتي السودا. جهاد جهاد هذيك. أرنب كيما حاجة تخرج يطلع هذا يخرجها. بيبي شفتوا في التربية العلمية تاع سنة. أي منك؟ هكذا قلت بنات هذا وين فقت. بصح حنا l'éclairage ما كان هكا. ناقص l'éclairage. هاي خلاص. شنو لازم نديرها؟ هذيك البحر ما تعاودش تولي. انا نصور ولا خرج ولا مانيش نشوف.